السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخواني في هذا اللقاء الجديد الذي أسأل الله عز وجل أن يجمعنا حول حوض النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثر المصطفى. ما زلنا مع كتاب رياض الصالحين ومع باب جديد من أبواب هذا الكتاب الذي يتحدث عن أحاديث سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم للإمام النووي رحمه الله تعالى. اليوم نقف إن أحيانا الله عز وجل مع هذا الموضوع الهام الذي هو حقيقة في غاية الأهمية، يحتاجه الكبير ويحتاجه الصغير، تحتاجه المرأة ويحتاجه الرجل. نعم، ولذلك عنون هذا الباب الإمام النووي بعنوان باب التواضع وخفض الجناح. باب التواضع وخفض الجناح. أبدأ بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث رواه الإمام مسلم وغيره، عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أكل طعاما عليه الصلاة والسلام لعق أصابعه الثلاثة. نعم، وقال: إذا سقطت لقمة أحدكم فليمط عنها الأذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان، وأمر أن تسلت القصعة، قال: فإنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة. لذلك هذا الحديث حقيقة فيه يعني مواقف كثيرة لابد من الوقوف عليها، مواضع كثيرة لابد من الوقوف عليها، لكن أذكر حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، والحديث أيضا عند مسلم وغيره، قال: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. طيب، الآن نرجع للحديث الأول الذي بدأنا به. الحديث الأول هو عن سيدنا أنس رضي الله عنه وأرضاه، قال: كان إذا أكل طعاما، يعني من؟ النبي عليه الصلاة والسلام، إذا ما جلس وأكل طعام لما ينتهي من الطعام كان يلعق أصابعه صلى الله عليه وسلم. وهنا إشارتان: الأولى إشارة إلى تواضعه صلى الله عليه وسلم، نعم. ثانيا إشارة أخرى لنا نحن، لذلك قال: كان إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاثة، كان يأكل هكذا عليه الصلاة والسلام، فلما ينتهي كان يعني بالمعنى العام كان يمص أصابعه عليه الصلاة والسلام. وهذه سنة منسية في زماننا الآن، بما أنه الآن أغلبنا بيأكل معالق، لكن أحيانا مثلا ممكن إنسان يأكل مثلا ثريد، ممكن يأكل مثلا أي شيء من الطعام، فلما يأكل نعم يحقق هذه السنة ولا يغفل عنها، وهي أنه يلعق أصابعه كما كان يفعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا قلنا هي دلالة على تواضعه صلى الله عليه وسلم. ثانيا فيه إشارة إلى المحافظة على الطعام، لأن الله عز وجل قال في القرآن الكريم: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يعني أنت إذا الله من عليك وعندك طعام وعندك شراب وعندك كساء إلى آخره، نعم، فأنت في نعم، هذه النعم ستسأل عنها أمام الله سبحانه وتعالى. نعم، ولذلك لابد أن يتنبه الإنسان، وهذا طبعا رسالة لكل شخص ورسالة لأهل المطاعم بآن واحد. الرسالة الأولى لمن يأكل الطعام في المطعم، بنروح مثلا شخص 2 3 4 إلى آخره، بيدخل المطعم، يوضع له طعام، لما ينتهي من الطعام يترك قسما من الطلب اللي طلبه في المكان في المطعم ثم يخرج. لو سألت هذا الإنسان: طب ليش تركت الأكل؟ يقول لك: والله أنا شبعت. طب ليش طلبت زيادة؟ أليست هذه نعمة ستسأل عنها أمام الله عز وجل؟ يعني أولا هي نعمة ستسأل عنها أمام الله. 2، ليس من التواضع أن تهمل هذه النعمة. لذلك النبي عليه السلام كان دقق، قال: كان يلعق أصابعه صلى الله عليه وسلم، كناية عن إيش؟ أولا هي سنة اتباعنا للنبي عليه السلام لما نفعل، ثانيا محافظة على هذا الطعام. ولذلك أكمل معي الحديث، وقال: إذا سقطت لقمة أحدكم فليمط عنها الأذى، يعني شيلها، يمسحها من الأخطاء اللي كانت يعني حاصلة
وطبعا هذا شيء يعني حقيقة يعني هو بعيد كل البعد عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني لما كنا أطفال صغار، لما يقع لقمة على الأرض مثلا، سواء كان طعام أي شيء مثلا، إيش كان المبادرة لأذهنتنا؟ مباشرة نقول له لا تاكله، لحس الشيطان. دقق معي ماذا كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم. قال فليمط عنها الأذى، يعني شيلها لا تركها وامسحها. قال ثم وليأكلها، صلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال ولا يدعها للشيطان. نحن ايش كانوا يقولون مثلا؟ وهي طبعا ليست فقط في يعني في حينا او في حارتنا او في منطقه صغيره مثلا، لا، هي كانت حاله عامه باغلب مناطقنا. لذلك بتشوف لما كان ياكل طعام وقعت منه لقمه ما بيتناولها، خلاص بلاها. لك ليش بلاها؟ النبي يأمرنا بأن لا ندعها للشيطان وانت تتركها. بعض الأشخاص يظن أنه إذا أخذ هذه اللقمة أو هي مثلا الخياراي بندوراي أي شيء مثلا، ينظر له الناس نظرة الزراء. شوف من كتر ما وكحته وقعت اللقمة منه ما سخي، راح شالة. يا حبيبي هو يتبع للنبي صلى الله عليه وسلم، هو يتأسى بسيد الخلق محمد عليه الصلاة والسلام. أنت ما تأسيت أو ما تعرف السنة، لا تلم هذا الإنسان. نعم، ولذلك قال فليمط عنها الأذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان. نعم، قال ثم قال عليه الصلاة والسلام وأمر أن تسلت القصعة. لذلك من الشيء الطريف لما نجلس مثلا بعض الأشخاص، في عبارة متداولة بين يعني أحبابنا وأصحابنا، خصيصا إذا كان هو يعني آخر واحد في جسد الطعام، شو بيقول له؟ بيقول له فلان سنن هالصحن يكسب أجره. وإن كان هو يعني الأسلوب يعني بعض الأشخاص ممكن يكون أسلوب غريب بعض الأشخاص أو بعض المناطق، لكن حقيقة لما يسلت هذا الإنسان هذا الصحن أو هذه القصعة هي سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم. فانظر إلى الحديث، قال وأمر أن تسلت القصعة عليه الصلاة والسلام. ثم قال فإنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة. يعني قد يكون البركة طعامك بهالسلت هذا الطعام اللي هو بطرف الإناء. ولذلك من أكبر الأخطاء ما يحصل الآن في المطاعم، بتشوف إنسان أكل شال أبو المطعم كل الأكل، لما انتهى وين؟ على السطل مباشرة. يا مؤمن يعني اصبر هذا الطعام إن كان هو غير مبالي قد أن تستثمر الآن، تضع الطعام اللي سليم مثلا على حدة، ثم يطبق في مثلا طبق أو في إناء أو ما شابه ذلك، ثم يرسل لعائلة. يعني أذكر يعني كان في دمشق بعض الأشخاص أنشأوا منظمة شبه بالمنظمة أو الجمعية، كانت مهمتها أن تأتي بالطعام من المطاعم. والله يا أحباب كان يأتي طعام يعني لا أبالغ إن قلت يعني هو من أجود أنواع الطعام. وهذا الطعام طبعا كله زيادة في المطاعم، سواء كان خلف إنسان كان يأكل أو كان زيادة في طبخ هذا اليوم. يعني أحيانا مثلا خصيصا المطاعم الكبار مثلا بتشوف طابخين مثلا بلوين إلى غير ذلك، فلما يأتي نهاية اليوم هذا كله على الكب. فهذا الطعام كان بعض الأشخاص قاموا بهذه الخطة، كانوا يجمعوا هذا الطعام ثم يضعوه في يعني أطباق ثم يرسل إلى الناس. وهذا طبعا من أعظم الأعمال التي يتقرب بها الإنسان إلى الله سبحانه وتعالى. تعال معي لنأخذ مشهد من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، وإن كان المشاهد كثيرة. المشهد ذكر الإمام الطبراني وغيره. الحديث ذكر الإمام الطبراني عن جرير رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، أتاه من بين يديه فاستقبلته رعدة، يعني بالمعنى عام نحن مثل اجته رعشة. لما اجى واجه النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال له النبي عليه الصلاة والسلام؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام هون عليك. شوف تواضع النبي عليه السلام، قال هون عليك فإني لست بملك، أنا ماني ملك، إنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد. يعني أنا إنسان بسيط من عامة الناس إلى غير ذلك، يهون على الرجل. سبحان الله. هذا التعليم من النبي عليه السلام، وهذا التواضع زرع بل حفر في قلوب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر من أجمل المشاهد وأجلها وأحلاها لما تذكر هذه القصة. سيدنا عمر طبعا ذكر في تفسير ابن كثير والطبري وغيره. نعم، لكن نقلته أنا الآن من تفسير الطبري أن خولة بن ثعلبة
كان ذات يوم سيدنا عمر يمشي ومعه أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، فاستوقفته امرأة عجوز كبيرة، وبدأت بالخطاب لسيدنا عمر تقول له: يا عمر، قد كنت تدعى عمير، ثم قيل لك عمر، ثم قيل لك أمير المؤمنين. دقوا يا أحباب، وهو واقف يسمع. قال: فاتق الله يا عمر، فإن من أيقن بالموت خاف الفوت، ومن أيقن بالعذاب خاف الحساب. سيدنا عمر واقف يسمع ينصت. قد يقول قائل: لما ينصت؟ هذا تواضع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الذي تربوا وأخذوه من سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. نعم، الصحابة من حوله قالوا: يا أمير المؤمنين، أتقف لهذه العجوز تلك الوقفة الطويلة؟ ماذا كان جواب سيدنا عمر؟ قال: ألا تدرون من هذه المرأة؟ هذه خولة بنت ثعلبة، سمع قولها الله من فوق 7 سماوات، أولا يسمعه عمر؟ هذا إن دل يدل على إيش؟ على تواضع عجيب من سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه. رحم الله من قال: يا مظهر الكبر إعجابا، يا مظهر الكبر إعجابا بصورته، انظر خلاك فإن النتنة تثريب. لو فكر الناس فيما في بطونهم، ما استشعر الكبر شبان ولا شيب. يا ابن التراب ومأكول التراب غدا أقصر، فإنك مأكول ومشروب. يعني الإنسان لو دقق شوي بس إنه يعني ما الذي يحمل في أحشائه، كيف كان في البداية وكيف نشأ، كيف غير ذلك، ما يعني دائما يكون شديد التواضع لعباد الله سبحانه وتعالى، شديد التواضع لمن هم يعني أدنى منه ولو بدرجة واحدة، فما بالك إذا أدنى منه بدرجات، فهذا أولى بالتواضع. نعم، من الأمثلة من الواقع، وهي من يعني الأمثلة الضرورية الذي يعني أردت أن أقارن زمن النبي عليه السلام وأصحابه بواقعنا اليوم لعلنا نصل إلى مستقبل مشرق. من أمثلة التواضع: أولا أن يتواضع العبد لله سبحانه وتعالى، ولذلك ذكر بعض بالنص قالوا: التواضع، نعم، من التواضع تواضع العبد عند أمر الله امتثالا، وعند نهيه اجتنابا. يعني لما الله عز وجل أمرنا بأمر نأتمر مباشرة، سمعنا وأطعنا يا رب. لما ينهانا عن أمر أيضا ننتهي مباشرة، لأن الذي ينهاك رافع السماء بلا عمد وباسط الأرض على ماء جمد. ثانيا، من التواضع أن يتواضع الإنسان لمن هو دونه. يعني لما أنت الله عز وجل من عليك، أكرمك بمال، بصحة، بعافية، لا تفتخر بها على غيرك، خصوصا في مسألة المال. يعني لما الله يمن عليك في مال، لا يكون هذا المال مما يدخل العجب والكبر لقلبك، يعني إذا دخل العجب والكبر لقلبك كان هذا المال وبالا عليك، لا فائدة لك، وبالا عليك. السبب أن النبي عليه الصلاة والسلام علمنا وأدبنا بأن الإنسان لا بده أن يتواضع. كيف تقتدي بالنبي عليه الصلاة والسلام بتواضع عليه الصلاة والسلام وأنت متكبر على عباد الله سبحانه وتعالى، وأنت ممن يعني يفتخر بهذا المال أو بهذا اللباس على عباد الله وخلق الله سبحانه وتعالى. ولذلك من أعظم الأبواب الذي يحتاجها الكبير والصغير هو هذا الباب، باب التواضع لله سبحانه وتعالى ولعباد الله. من الأبواب الذي ذكرت في مسألة التواضع باللباس والمشية. يعني التواضع في اللباس ذكرناه، التواضع حتى في المشية. يعني لما تمشي أنت إنسان يمشي بالشارع مثلا وعليه حلة جميلة إلى غير ذلك، لا يكون هذا اللباس مما يعطيه شيء من الكبر، شيء من العجب، شيء من أنه والله أنا لابس أفضل إلى غير ذلك، فهذا قد يورد الإنسان المهالك. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم حذر كما عند البخاري قال: بينما رجل يجر إزاره من الخيلاء خسف به فهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة، أعاذنا الله من هذا الصنف. نعم، ولذلك من صور التواضع أيضا التواضع في التعامل حتى مع الزوجة، التواضع مع الزوجة حتى كذلك أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نتواضع. ففي الحديث، وهذا طبعا من صلب بيت النبي صلى الله عليه وسلم، الحديث سئلت أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها: ما كان النبي يصنع في بيته؟ يعني هو سيد الخلق عليه الصلاة والسلام، هو قائد الأمة، هو ما هو، طيب كيف كان يصنع في بيته؟
يعني داخل بيته. دقق معي ماذا قالت رضي الله عنها وأرضاها. قال: كان يكون في مهنة أهله، يعني بساعد أهل بيته. كان يكون في مهنة أهله يعني خدمة أهله. نعم. قال: فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. يعني إذا حضرت الصلاة بالمعنى العامي كأننا لا نعرفه ولا يعرفونه، خلاص خرج إلى الصلاة عليه الصلاة والسلام. لذلك من التواضع أن يتواضع الإنسان لأهل بيته ولأولاده وغير ذلك. نعم. من التواضع أيضا، من صور التواضع، التواضع مع الصغار. التواضع مع الصغار، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يمر بالصغار فيسلم عليهم، ولذلك تجد الكبير يحب النبي صلى الله عليه وسلم، النساء يحببن النبي عليه الصلاة والسلام، الكبار يحب النبي عليه الصلاة والسلام، الشيوخ الكبار أيضا كذلك الأمر، الرجال الكل كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم. مما ذاك من تواضعه صلى الله عليه وسلم. ولذلك يعني في الحديث أو جزء من حديث: من تواضع لله رفعه الله. يعني اللي بتواضع لله عز وجل، بتواضع لعباد الله، الله عز وجل بيرفع هذا الإنسان. من القصص التي جاءت في هذا الباب قصة ذلك الرجل مع عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وأرضاه. طبعا عمر بن عبد العزيز يا إخوان هو ملك، هو أمير المؤمنين. في ليلة من الليالي بينما كان يعني يسهر مع أحد أقرانه وأحبابه، وكان ضيفا عنده، قال وكان يعني قد طال الوقت، يعني تأخر الوقت بالمعنى العامي، وضعف السراج. كان في زمان ما في كهرباء، فكان السراج يضعوا له ماء. نعم، يضعوا له عفوا زيت. طبعا بعض اخواننا قال لي: شيخي انت عم تشرب اليسار، انا حاليا بشرب باليمين، لكن ممكن من الكاميرا بما انه الكاميرا اماميه حتى ما يعني يظن يعني على غير الامر. نعم. لذلك قال يعني خمدت نار السراج، فقلت أنبه الغلام. مين عم يحكي الضيف مع أمير المؤمنين. أنبه الغلام. قال: دعه إنه نائم. تصور أمير المؤمنين وعنده خدم وحشم إلى غير ذلك، قال: دعه فإنه نائم. قال: أفلا أصلحه. مين عم يقول؟ عم يقول الضيف. أنا أقوم أضبطه، طيب أضع زيت. فقال عمر رضي الله عنه وأرضاه: ليس من المروءة أن يستخدم الرجل ضيفه. يعني أنت ضيفنا، معقول أنت ضيف أقوم أنا أستخدمك؟ دقق معي. قال: ثم قام عمر بن عبد العزيز بنفسه فصب فيه زيتا، ثم رجع إلى مجلسه وجلس، ثم قال: قمت وأنا عمر ورجعت وأنا عمر. انتهى الموضوع. سبحان الله. هذا من أين أتى؟ هذا أتى من شدة تأسيه بالنبي صلى الله عليه وسلم، من شدة تأسيه بالنبي صلى الله عليه وسلم. لذلك أسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن تأسى به. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يسير على خطى النبي عليه الصلاة والسلام في أقوالنا، في أفعالنا، في أحوالنا، خصيصا في هذه الأيام يا أحباب. التواضع هو من السنن، يعني من جهة هو من السنن المنسية في هذا الحديث الذي ذكرناه، لكن هناك حديث كثيرة في هذا الباب، يعني من الصعب أن يذكرها طالب العلم كلها، إنما يذكر شيئا منها توصل الصورة لكل أحبابنا وإخواننا. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن تواضع لله فرفعه الله. خير الكلام ما قل ودل، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.